فيها قصة البدوي اللي تجاوز به السن ولا عاد يقدر لا يروح وعياله واجد، وقام كل واحد يرميه على الثاني. يرميه يعني ما يبي عنده، ما يباه عنده. ولا جاء عند هذا جت المرة قالت فكني من عودك، فكني من عودك. يا العزة. راح الثاني وفكني من عودك، وراح الثالث فكني من عودك. وإذ ما في لأحد تقبله، وهم بدوا يشدون ينزلون. اتفقوا على أنهم يخلونه في المراح ويشدون عنه. شدوا عنه وخلوه في المراح، لا حول ولا قوة إلا بالله سبحانه. وشاعر وتمثل في أبيات يقول: قال الذي يقرأ بلي مكاتيب، يلي تقرون العمى من عناكم، يا عيالي يلي تشرفون المراجيب، تريضوا لي واقصروا من خطاكم، خذوا كلام جحيش ما به تكاذيب، مثل السند مضمون للي وراكم، يا عيالي إن صرتوا ضيوف ومعازيب، ترى الكلام الزين شمعة تقراكم، ترى البلاسة من كبار العذاريب، وكل البلاسة ما يطول الحاكم، يا سلام. تصير بعيون الرفاقة تقل شيء، لمن هقبل قيل هذا بلاكم، يا عيالي المذهب ترى المذهب الطيب، وترى رد المذهب يبور انساكم، يا عيالي ما سرحتكم للمعازيب، يا عيالي ما عمر المعزب ولاكم، ويا عيالي ما ضربتكم بالمشاعيب، ولا سمعوا الجيران لجة بكاكم، الله. يا ما شربت السم من عرض ما أجيب، يفز قلبي يوم يبكي حداكم، يا ما تسعرت الخلايق تقل ذيب، من خوفتي يكسر عليكم عشاكم، أحفيت رجليني بحام اللواهيب، وخليت لحم الريم يخالط غداكم، واليوم شوفوا لحيتي كلها شيب، شوفوا محل تخوضعي في دراكم. الله أكبر، محل تخوضعي في دراكم. قمت أتركى فوق عوج المصاليب، وقصرت أخطائي يوم طالت أخطاكم، يا عيال يا عيالي عليكم مطاليب، أعطوني القرضة جزا ما وتعكم، خوالكم يا عيال هم ما كر الطيب، يا عيالي ما ادري هرد منين جاكم. شوف يوم يقول هذا الكلام، اي نعم، من ما كر الطيب هنا مدح خوالهم، هذا يثبت. اي نعم، يا عيالي يا عيال الخنا كلكم عيب، يلي على الوالد كثير لغاكم، نصيتكم وسندت وادي سلاحي، ولقيت والرمضة مدافيق ماكم، يا عيالي بعتوني بصفر العراجيب، ما هي حقيقة سود الله قراكم، أطلب عسى نسوانكم تقطع الصيب، وتغيب شمس ويعتم الله سماكم، لابد ما هو عاويا دوني الذيب، بالقبر ما فرق طيبكم من ردعكم. هذا الغضب اللي إذا حل الله هو غضب الله سبحانه وتعالى، وبالوالدين إحسانا.